يا غائبا والقلب عندي منزله، والنبض عنه كل حين يسأله، وهو المقيم بأضلعي عمق الحشا، لا ليس ينساه الفؤاد ويجهل. عد لي أعد إيقاع قلبي ساكنا، واطفئ لهيبا في بعادك يشعله. هو في حضورك باتزان خفقه، هو في غيابك كم يثور تزلزله. هو في الثناء شطر قلب واهن، فيظل يرقب أن يعود مكمله. يا غائبا والقلب عندي منزله.